اليوم ان شاء الله غادي نوريك كيفاش تعمل متجر الكتروني ديالك فابور. اول حاجة سواء عندك Play Store او لا App Store، غتجي لهنا غادي تكتب Jotform، غادي تعمل installer. غادي نستناو تا يتانستالا ال programme. غادي نفتحو l'application ديالنا. Autoriser، غادي نعملو next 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 get started. نتوما غتسجلو عادي، يعني ماشي شي حاجة. هنا غادي نجيو من بعد ما تسجلنا، هنا غادي نجيو غادي نكليكيو على créer، غادي نعملو app، غادي نجيو غادي نعملو créer une boutique. من بعد اول حاجة ملي كليكينا على créer كنجيو لهنا كنبدلو ال titre د l'application، غادي نعملو مثلا السمية ديالنا، مثلا غادي نعملو مثلا هنايا titre د l'application غادي نعملو ياسين Store. OK، هنايا اللوغو، الا بغينا نبدلو اللوغو ما ندخلوش حنا في هاد التفاصيل هادي. من بعد ها كيف ما كتشوفو حنا عندنا ياسين Store، غادي نجيو لهنا غادي نكليكيو على plus وغادي نجيو وغادي نعملو liste de produits. مزيان، دابا حنا غنبدا نحط هنايا البرودويات ديالي. نكليكي على هاد ال produit هذا، مثلا هذا غادي نجي غادي نعمل مثلا هنا iPhone 13، غادي نعمل الثمن مثلا 1950. description الا بغيتو تحطوها، غادي نحط الصورة هنايا، غادي نعمل sélectionner des images وغادي نعمل téléverser un fichier. غنختار التصويرة هادي من التليفون. OK، من بعد ما عملنا التصويرة عملنا السمية، غادي نجيو لهنا غادي نعملو retour. ها ال produit الاول ديالنا تزاد، غادي نزيدو مثلا ajouter des produits، نزيدو ال produit الثاني، مثلا نعملو description كذا، غادي نعملو sélectionner، غنعملو téléverser un fichier ونعملو هاد الصباط هذا اللي صورنا. ها هو، ونعملو retour. هنا كيف ما كتشوفو عندنا حطينا دابا جوج ديال البرودويات. المهم انا نكتفي بهذا القدر هذا. دابا غادي ندوز، غادي نمشي غادي نعمل publier وغادي نعمل partage rapide. ها هي، وغادي يعطيك ال lien، يعطيك ال lien د l'application ديالك اللي هو copier. غنعمل copier lien. دابا هنا ساليت l'application ديالي، هاد ال lien هذا هو اللي غادي نخليه عندي. دابا انا يمكن مثلا نجي مثلا نصيفط هاد ال lien لشي واحد مثلا في الواتساب، اولا نصيفطو مثلا، نحط نجي للواتساب مثلا ونحطو مثلا هنا. هانا ال lien ديالي مثلا صيفطتو على ال client، ال client غادي يدخل لهنايا من ال lien، ومباشرة غيدخل l'application. ها هي ajouter ياسين Store، ها هي ما علينا، ها هي ياسين Store، ها هما les produits اللي عندك. وهادي دابا مثلا ال client مثلا بغا يحط ال commande، مثلا يقدر يحط ال commande، يزيد هادي، يعمل add to cart، يعمل commander maintenant. وهنايا l'information de contact ها هي automatiquement. دابا انا ك client كيطلع لي الايميل ديالي، ها هو كامل. يعني هذا الايميل هو اللي غتصيفط لي انا كبايع كبياع وشراي. غادي نعمل commande. غادي نعمل forme. صافي ها دابا انا صيفط ال commande. غير غتجي ال boîte email ديالك، ها هي كيف ما كتشوف هنايا. ها هي طلعت، ها هي ال commande. دابا انا commandيت على راسي واحد الصباط، وهادي الثمن قدا وقدا، والايميل والسيد. تقدر تزيد حتى نمرة التليفون هنايا في l'application. صافي، اي واحد دابا غي commander من عندك غادي يطلع لك غيخرج لك في ال email ال commande ديالو، يعني السمية وفيها ال commande وفيها ال details او التفاصيل ديال هادي. وهاد الطريقة مزيانه، غتخلي ان تقدر تعمل يعني store ديالك بواحد الطريقة اللي هي سهله، واي واحد مثلا يقدر ي commander ويبقى كلشي عندك مسجل هنايا في الايميل. وشكرا.